شوف أولاد الأحبة من كل فئات المجتمع هي ما استفزتهم، هذا الفيديو ما استفزهم. شوف يا خميني أفهمني الزمان أن أعيش حرا، أن أموت عزا، أن أستقيم سمتا. ولا هذا الفيديو كمان ما استفزهم. انتبه لأفرجيك ايش اللي استفزهم. ولا تمحوا ذكرينا ولا تميتوا وحينا. شوف انت وين وهم وين. لعنة الله على معاوية. هاي كمان ما استفزتهم. اللي استفزهم هذا. شوف ايش اللي استفزهم. وأنت الله وأنت الله وأنت الله مولانا الكريم. اللي استفز الفلول من جميع الطوائف، ما راح أذكر، من جميع، أنه تم استقبال الوفد الإماراتي في صحن الجامع الأموي، وكان هو عبارة عن ابتهالات. راح أقول لكم شغلة يا جماعة الفلول، مو بس الخليج، أي مواطن عربي شريف وقف مع الشعب العربي السوري المظلوم على أيام الأسد، أي مواطن عربي من أدنى درجة لقمة الهرم، مو بنحط له طاولة في مسجد الجامع الأموي، بنحط له إياها في محراب الجامع الأموي. وأي صفوي إيراني متأيرن خرامنئي، إذا بيكون الخميني بذاته، الخرامنئي بذاته وحسن زميرة بذاته، ما بنحط له كرسي بتواليت الجامع الأموي. فاستفزتكم هي الصورة وهذيك الصور اللي كانت عم بتهين رموزنا وبتمجد أعدائنا، ما استفزتكم؟